شوف، واحد القضيه، السيد قالت لي هضر لي على زيت السمك، وانا je pense علاش كتهضر وكلشي كيهضر لي عليها، هي زيت كبد الحوت. زيت كبد الحوت، بزاف ديال العيالات كيسحابوها كتزيد في المناطق الانثويه. العيالات، الزيت ديال كبد الحوت ما كتزيدش في المناطق الانثويه، واعطيوني الدليل بانها كتزيد في المناطق الانثويه. الزيت ديال كبد الحوت riche en vitamine D، riche en vitamine D، وال vitamine D عنده علاقة بالتهاب، عنده علاقة بالعظام والمفاصل. وانا ما غاديش نكون احسن من laboratoire MGD ديال فرنسا. je pense انا قبل ما نزيد هذا laboratoire كاين، laboratoire MGD ديال فرنسا، قبل ما نزيد وقيلا هذا laboratoire كاين معروف، ماشي غير في المغرب ولا في فرنسا ولا معروف في العالم كامل. ها ياك، شوف اش كاتب لينا ولاحظوا اش كاتب لينا. شوف، قراو معايا، قراو معايا. huile de foie de morue riche. قراو الشيء اش كاتبين. استنى باش تبان لكم مزيان. ها هي، شوف واش كتبان مزيان. ها هي، استنى نوري لكم مزيان باش نقراوها هكا احسن. استنى.